في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا شحال كيتخلص ال notaire الا درنا واحد العقد من العقود ديال الكراء، بحال الكراء المعد للسكن، الكراء المهني، الكراء التجاري، الكراء الفلاحي، عقد الكراء من الباطن. الا فسخنا درنا واحد العقد فسخ عقد الكراء، او لا درنا شي عقد ديال الوعد بالكراء. هاد الانواع المختلفة كلها غنشوفوها بواحد بواحد، فتابعونا الى الاخير وديروا واحد like و partager الفيديو. للاشارة، العقود ديال الكراء اللي كيديرها ال notaire كتكون عقود رسمية، وكيكون عندها واحد التاريخ ثابت، وكيكون عندها الحجيه ديالها امام القضاء، حجية يعني كبيرة وكبيره جدا. غنبداو بالكراء ديال المدني او الكراء الاستعمال السكني. شحال كيتخلص ال notaire؟ كيتخلص النص ديال الشهر، واقل ما يقبض هو 1500 درهم. بمعنى نعطي مثال، هنا انت كريتي واحد مثلا واحد الدار باش تسكن فيها، واتفقتي مع مولاها المالك ديالها ب 2000 درهم، اذا normalement خصك تعطيه 1000 درهم، يعني النص ديال هذاك العقد، النص ما اتفقت عليه ديال اللي كاين في عقد الكراء، ولكن ال notaire كياخذ منك 1500 درهم، يعني اقل ما يقبض هو 1500 درهم. كما كان العقد اقل حاجة هو 1500 درهم، 30000 ريال. كل ما كان الثمن ديال العقد كبير كل ما زاد على 1500 درهم. مثلا كريتي مثلا 4000 درهم، شحال تخلص؟ ما تخلصش 1500 درهم، تخلص 2000 درهم لانه هو النص. اذا النص او اقل حاجة هي 1500 درهم. نمشيو للكراء المهني. الكراء المهني هو الكراء اللي كيكون استعمال شي محل كتستعمل فيه، كنستعملوه لممارسة مهنة من المهن، مثلا حلاق، ولا مثلا خياط، ولا soudeur، ولا نجار، هذه كلها حرف. هذا كنسميوه الكراء الاستعمال المهني. شحال الا بغيتي يدير لك ال notaire هذا العقد ديال هذا المعدل الاستعمال المهني، كياخذ منك النص ديال الشهر، واقل ما يقبض هو 3000 درهم. نعطي مثال هنا، انت مثلا كريتي شي محل، شي soudeur مثلا، هذا استعمال مهني، وبغيتي ديروا العقد عند ال notaire، كريتيه له مثلا ب 5000 درهم من الشهر. اذا هنا شحال خصك تخلص؟ خصك تخلص 2500 درهم، ولكن اقل ما يقبض هو 3000 درهم عند ال notaire. عرفتي عنده يعطيك، خصك تخلص له 3000 درهم، 60000 ريال على هذا العقد هذا. كل ما كان الثمن ديال العقد ديال الكراء كبير، كل ما خلصتي فوق ديك 3000 درهم. غنمشيو للكراء التجاري. الكراء التجاري، نعطي مثال هنا، مثلا شي واحد بغى يكري قهوة، اذا القهوة هذا استعمال تجاري، بغيتي تكري له قهوة، اذا شحال خصك تخلص من ديك العقد؟ خصك تخلص النص ديال الشهر، هذاك اللي متفق معاه مول القهوة اللي كريتي عنده القهوة. مثلا كريتيها له ب 3000 درهم، انت كريتي داك السيد قهوة ب 3000 درهم للشهر، اذا شحال خصك تخلصو؟ خصك تخلصو العقد ديال عند ال notaire خصك تخلص 2500 درهم، ولكن هو اقل ما يقبض عنده هو 3000 درهم، 60000 ريال. كل ما كان الثمن ديال العقد ديال الكراء كبير، كل ما خلصتي فوق ديك 3000 درهم. نعطي مثال، الا كريتي منه مثلا ب 10000 درهم من الشهر القهوة، اذا النص هو 5000 درهم، اذا فايته 3000 درهم، اذا خصك تخلص له 5000 درهم على ديك العقد اللي غيصيبوا لك ال notaire، ماشي 3000 درهم. 3000 درهم هو اقل ما يقبض، اقل حاجة يشد منك ال notaire هو 3000 درهم، العقد يعني التجاري. غنمشيو لعقود الكراء ديال في المجال الفلاحي، الارض الفلاحية. اذا هنا الا كريتي شي ارض ودرتي ديك العقد ديال الكراء عند ال notaire، خصك تخلص الربع ديال الشهر ديال الكراء. مثلا كريتي انت شي ارض وبغيتي اتفقتي مع مولاها انك تخلصو بالشهر، ماشي كامل بالعام، الا بالشهر. درتي معاه مثلا 5000 درهم في الشهر، غتخلصو شهر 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 شهر، اذا خصك تخلص الربع. هنا شحال هو الربع؟ 100000، غتخلص 25000، 25000 ريال، 1250 درهم، ولكن هو كيقول لك اقل ما يقبض هو 3000 درهم. اذا خصك واخا كريم ب 5000 درهم ما تخلصوش الربع، تخلصو 3000 درهم. اذا كل ما كان الثمن ديال الكرا مرتفع، كل ما خلصتي كثر من ديك 3000 درهم اللي هي 60000 ريال. اذا كتخلص كل ما كان مثلا كريتي ب 10 المليون في الشهر، او نديروها مثلا 1.5 مليون، 1.5 مليون. 1.5 مليون، الربع ديالها هي 75,000 ريال. اذا فايته 3000 درهم، ما تخلصهاش 3000 درهم، غتخلص 75,000 ريال عند ال notaire. ندوزو العقد الموالي، هو عقد الكراء من الباطن. شنو هو العقد الكراء من الباطن؟ هو انك ملي كتكري شي واحد وديك الواحد كيكريها لشي واحد اخر، هذا هو كتسمى العقد الكراء من الباطن. شحال غتخلص الا بغيتي دير العقد الكراء من الباطن؟ شحال غتخلص ال notaire؟ غتخلص له النص ديال الوجيبة ديال الكراء. مثلا انا كريت شي واحد مثلا 2500 درهم، وديك السيد اللي كريت له مشى كرا شي واحد مثلا ب 60000 ريال للشهر، وبغى يدير هو عقد عند ال notaire. شحال خصو يأدي؟ خصو يأدي النص ديال الواجبات الكراء، 60000 خصو يخلص 30000 ريال. ولكن هو اقل ما يقبض عند ال notaire ماشي هو 30000، هو 60000 ريال، 3000 درهم. اذا بحال اللي كرا ب 60000 خصو يخلص 60000، على الاقل خصو يخلص واحد 60000 ريال اقل حاجة. كل ما كان الكرا مرتفع كل ما خلص اكثر من ديك 60000 ريال، يقدر ياخذ 120 و 140 على حساب الكرا، العقد ديال الكراء. الان غادي نشوفوا العقد الموالي، هو عقد فسخ الكراء. درتي العقد ديال الكراء مثلا عند ال notaire وبغيتي تفسخو، شحال خصك تخلص؟ خصك تخلص 2500 درهم، 50000 ريال. بغيتي تفسخ العقد الكراء خصك 2500 درهم، 50000 ريال. الان بغيتي ندوزو للعقد الموالي، هو العقد الوعد بالكراء. شي دير عقد الوعد بالكراء بحالو بحال عقد الوعد بالبيع. يلا كتفقوا على الكراء باش يوعدك باش تشدو يكري لك بزز منه، خصك تخلص له ال notaire 1500 درهم، يعني 30000 ريال. اذا هادو هما الاثمنه المعتمدة عند النوتيرات الا بغيتي دير واحد النوع ديال الكراء من الكراءات. الا استفدتوا من هذا الفيديو بارطاجيوه. تحياتي.